ميرنا ميرنا تعي قبل ما تفوتي على الصف، شو بتتوقعي؟ شو بتتوقعي؟ لحظة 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 يا أصغر نوتيلا بالعالم. مرحبا متابعينا، يسعد اوقاتكم، ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. اول شي بدي اقول انه انا عم صور الفيديو هلا الوقت انه هو بعد نص الليل، لانه استنيت لحتى الاولاد ناموا، لانه انا بدي اصور الفيديو بدون وجود الاولاد، يعني ما بدي اياهم يشوفوا الشيء اللي انا عم زبطه هلا والشغلات اللي عم رتبها. طبعا بكره رح نكمل تصوير الفيديو انا والاولاد مع بعض وننزل الفيديو لتشوفوا كل شيء. شو الفكرة من فيديو اليوم؟ الفكرة انه انا بدي زبط هدية لتالا وميرنا، والهدية هي بصراحة عن كذا مناسبة مع بعض. المناسبة الأولى إنه اليوم كان عيد ميلاد ميرنا، بس طبعا نحن بس قلنا لها لميرنا كل عام وانتي بخير، وما عملنا أي شيء من الأشياء اللي هي كانت متوقعتها، يعني ولا قدمنا هدية ولا عملنا هيك قعدة حلوة وفيها أكلات وشغلات، ولا عملنا لها عيد ميلاد ولا أي شيء. المسكينة انصدمت لأنه طول اليوم وهي عم تستنى، متوقعة إنه يكون حدا يقدم لها هدية. طول اليوم عم بتحاول تذكرنا أو تسمعنا إنه لازم يكون في هدية بهذا اليوم، بس نحن تقصدنا إنه نتجاهل هذا الموضوع لحتى نفاجئها بكرة. طيب هي أول مناسبة. المناسبة الثانية إنه بكرة الظهر ميرنا رح تروح تستلم الشهادة من المدرسة، شهادة انتهاء الفصل الدراسي الأول. ومثل العادة ميرنا شطورة، ونحن متوقعين إنه تجيب علامات كتير منيحة إن شاء الله، يعني هي توقعاتنا والله لا يخيب ظننا يا رب. طبعا رح ناخد الموبايل ونروح نصور ميرنا وكيف رح تستلم الشهادة، وكل المقاطع رح تنزل بهذا الفيديو. المناسبة الثالثة إنه بعد كم يوم في عنا بيصادف عيد ميلاد تالا، وطبعا يعني أنا حبيت أجمع المناسبات الثلاثة مع بعض وأقدم لهم هدية تفرحهم وينبسطوا عليها. بس هالمرة ما حبيت أقدم هدايا ألعاب ولا ملابس ولا إكسسوار ولا أي شيء. أنا حبيت بصراحة أقدم الهدايا اللي هلأ دارجة موضتها، اللي هي ال chocolate box، يعني صندوق الهدايا، ومنعبيه كله أكلات وشغلات من اللي بيحبوها الأشخاص اللي بدنا نقدم لهم الهدية. فأنا هون جبت شوية شوكولاتات مثل ما انكم شايفين، وأشياء ممكن البنات يحبوها. طبعا تالا وميرنا، وأكيد محمد رح يشاركهم يعني كمان شوي وياكل معاهم. وحبيت أعبي لهم بالصندوق وشارككم هي المقاطع وبس. يعني بكرة إن شاء الله رح تشوفوا بالفيديو لما يفتحوا الصندوق شو رح تكون ردة فعلهم، هل هن رح ينبسطوا هيك أكتر ولا رح يحبوا لو كانت هدية فيها ألعاب أو إكسسوارات أو أي شيء من اللي بيحبوه البنات أكتر. أنا بصراحة ما بعرف، بس حبيت أجرب وشارككم الشغلات اللي أنا بدي أجربها. وطبعا إنه إذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسوا تدعمونا بالاشتراك وتدعمونا بزر ال like، وتابعوا الفيديو للأخير. وهلأ رح نبلش بتعبئة ال box. وهلأ خلونا نبلش نعبي ال box. أول شي رح أحط هاي العلبة، هاي العلبة بقلبها هدايا كتير بسيطة. هاي مراية لتالا، وهي علاقة لميرنا. بصراحة لقلكن شغلة، أي شي بيطلبوه مني أولادي أنا ما بحب جيبه فورا، بحب الطلب اللي هن حابينه والشغلة اللي بدهم إياها أخليها لمناسبة، هيك بيفرحوا عليها أكتر وبيحسوا بطعمتها أكتر. فمن فترة تالا كانت عم تقلي جيبي لي مراية مثل مراية ميرنا، هاي مراية طرفين، فقلت هلأ المناسبة اجيت لحتى اجيب لها الطلب اللي بدها اياه. ميرنا كمان من فترة عم بتقول انه ماما انا بدي علاقة كتير حلوة والوانها تكون حلوة وهيك مشان تحطها بسحاب شنطاية المدرسة، فانا نقيت لها هي وحسيت انه هي كمان بتلبق مع ميرنا، هيك cute، وميرنا بتحب اللون الزهر. فهدولي شغلات هيك بسيطة يعني، هني من فترة كان بدهم اياهم جبتهم، وهلا رح نحطهم بالعلبة. رح نحطهم هون. راح أبلش أعبي الشوكولاتات. شوفوا في هون عندي شوكولاتات كتير حلوين على شكل معالق. رح نحط في عندي كمان هاي شوكولاتة تقيلة أو مرة، يعني ما كتير حلوة. وعندي هدول نوعين الشوكولاتات هن كتير بحبوهم من البيم، رح نحطهم هون. وهلا عندي هاي الشوكولاتة مرة، هاي شوكولاتة كان عليها عرض جبتها من البيم، شوكولاتة بالنعناع، كتير بحبوا هيك أنواع شوكولاتات يعني. هاي راح أحطها. بهالشكل هاد. وهلا في عندي على بسكويت. هلا عندي شوية كيك من هون. عندي هاي الشوكولاتة رح أحطها بهالشكل معلقة. كمان شوكولاتة. كتير بيحبوا هذا النوع كتير كتير. رح أحطها بهالشكل هون. كمان هذا الكيك. هاي شوكولاتة كمان نوع. شوية ظروفة نسكافيه، ظروفة ال hot chocolate. وهلا آخر شي ممكن نحطه هالعلب الظريفة من النوتيلا. نوتيلا كتير يعني، هي ميني نوتيلا، نوتيلا كتير صغيرة. شوفوا قديش cute وحلوين. حسيت انه كتير حينبسطوا عليهم، فجبت وحدة لميرنا، وحدة لتالا، وحدة لمحمد. أزين لهم ال box ب الورد المجفف والملون بهالشكل هذا. الملون. هيك صارت الشوكولاتة ما كتير مبينة، لأنه أنا بدي إياهم أول ما يفتحوا الصندوق ما يعرفوا شو بقلبه. تمام هيك. وبتمنى إنه بكرة هن يتفاجئوا بهالهدية هاي وينبسطوا عليها. وطبعا بنكمل تصوير بكرة. هاي ما حطيتها لأنه ما حتكفي العلبة. طبعا بكرة رح نكمل تصوير ونشوف ردة فعل الأولاد على هذا الصندوق، ورح نستلم الشهادة ونفرجيكم ميرنا كيف مجموعة وكيف علاماتها. وبس هيك بيكون خلص هذا المقطع. وهلا تصبحوا على خير، أنا رح أروح نام مشان نفيق بكير ونجهز حالنا لنروح على المدرسة. بنشوفكم بكرة إن شاء الله. يلا bye bye. Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم فيديو جديد و vlog جديد. اليوم يا جماعة جيت على المدرسة مشان استلم الجلاءة. كثير متحمسة وكثير مبسوطة. رح اصور لكم كل شيء. رح احاول فوت رح احاول اخلي ماما تفوت تصورني كيف عم استلم الجلاءات مع استاذي ومع رفقاتي، وكثير متحمسة. فان شاء الله تطلع علامتي عالية مثل هديك السنة يا رب. انا كثير متحمسة. هلا يا جماعة أنا بلشت اجتمع مع رفقاتي قبل ما نفوت على الصف نستلم الجلاءات. هون جنبي واقفين رفيقتي، رح أعرفكم عليهم. Türkan, kendini tanıt. Merhaba, ben Türkan, 11 yaşındayım, keman çalıyorum. Şimdi bu da Merve. Merhaba, ben de Merve, 11 yaşındayım. Şimdi İsmail Hocam hazır mıyız? Hazır. Bak. Tek ses. Hazır. Bak. İstiklal Marşı. ميرنا ميرنا تعي قبل ما تفوتي على الصف، شو بتتوقعي؟ شو بتتوقعي؟ شو طمنيني؟ شو تتوقعي؟ هلا انا متوقعه تقدير فوق ولا تشكر؟ انا متوقعه انه مجموعك فوق 90. تقدير ولا تشكر؟ لا، تقدير. ماشي تمام. برافو عليكي شطوره، برافو عليكي. مجمعي 91.7238. مثل ما توقعت، مثل ما توقعت. ان شاء الله الف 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 مبروك. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. الله يحميك يا مرونا، انت شطوره ما بنخاف عليكي. ماما هالمرة بس صورنا صورة جماعية مع كل الصف نفس الصورة يعني. إيه، تمام، ما ممتاز. صورنا كمية، بس أنا قلت للأستاذ معلش صور معك صورة، قام صور. ممتاز، برافو عليك، ان شاء الله الف مبروك، الله يحميك يا رب. انا وبابا متوقعين، انا وبابا متوقعين انه فوق 90، صح؟ أنا بدي امزح مع البابا، بقول له أخذت 85. ما حيصدق، بنعرفك شطوره. يلا مبروك ان شاء الله. هلا يا جماعة رح أعرفكم على رفيقتي الفيلم بعد ما استلمنا الشهادات. Kendini tanıt. Merhaba, ben Gülşen. Kaç yaşındayım? Namık Kemal'im, 11 yaşındayım. Biz de birbirimizi çok seviyoruz. Çok mutluyuz. Karneyi aldık. İyi tatiller, tatil boyunca huzurlu inşallah, tatil huzurlu, çok güzel oldu. هاي يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. طبعا يا جماعة بعد ما استلمت الشهادة وطلع معدلي 92%، طبعا إلا يعني 92 تقريبا. خلينا نشوف المعدل ونفرجيه للمتابعين. طبعا المعدل 91 فاصلة سبعة. هاي المعدل. 7238، يعني 92 تقريبا. يعني تقريبا المعدل 92، وان شاء الله الف مبروك. واخدتها كثير يا جماعة، بسم الله ما شاء الله، صلوا على النبي. مرونة عن جد هالمرة فرحتنا، وطبعا نحن بنتمنى الأكثر يا ميرنا، يعني ما ان شاء الله نوصل. السنة الجاية بجيب فوق ال 95. لا ان شاء الله الفصل الجاي، الفصل الثاني الفصل بيكون الجاي. مجموعك اعلى من هيك، يعني مو نحن وصلنا ل 92 ومبسوطين معناتها خلص، يعني بدنا اكثر من هيك. وعقبالك يا دلولة، وعقبالك يا حمودة. فقولوا لها لمرونة مبروك. مبروك، الله يبارك فيكم. هلا هي مناسبة انه نحن استلمنا الشهادة وكان المجموع بيفرح، فحبينا نحتفل ونفرح. المناسبة الثانية انه امبارح كان عيد ميلادي. امبارح كان عيد ميلاد ميرنا. 19/1/2012 مواليدي. مواليد 19/1/2012. فنحن وفي امبارح مناسبة ثالثة. نحن امبارح اول شيء نحن بدنا نحكي انه على عيد ميلادك ما عملنا اي شيء، ولا حفلة ولا مناسبة ولا اي خليناها شيء. لليوم، أجلناها. خليناها لليوم لاني وعدنا ميرنا لحتى اذا بتجيب مجموع كتير منيح رح نعمل لها اللي بدها اياه. المناسبة الثالثة يلي هو عيد ميلاد تعالى تالا بعد كم يوم، فحبينا كمان نجمع المناسبات الثلاثة بقعدة وحدة، مثل ما بيقولوا ضربنا ثلاث عصافير بحجر واحد. انه بيقولوا عصفورين بحجر واحد، بس نحن واحد اثنين ثلاثة، ثلاث عصافير ثلاث بحجر عصافير. واحد. نحن اشطر شيء يعني، ضربنا ثلاث عصافير بحجرة وحدة وعملنا ثلاث مناسبات بقعدة او حفلة وحدة. هاي سفرتنا البسيطة المتواضعة يعني، اللي هو قطايف وسوكسين نحن بنقول له، وجاتو وتبولة ورز يعني بحليب. شغلات بسيطة بيحبوها الأولاد. يا جماعة حبينا بشي ديجان أكثر شغلة أنا حبيتها بالجاتو، احضر شي الشمعة، هذا الموديل سكين كثير حلو. خلينا نطلع. ماما بتعرفي جاي على بالي أقطع فيه، يعني حس سكين حقيقي. يا جماعة هذا بيتاكل. فالمهم كل عام وانت بخير يا ميرنا. بخير. كل عام وانت بخير يا دالا. وانت بخير يا وان ماما. شاء الله السنة الجاية هيك بنشوفكم احسن واحسن. ان شاء الله. امين. فهلا نحن هاي الحفلة عملنا لكم اياها لتكونوا مبسوطين ورضيانين، وهلا رح نشغل الشمعات وتطفون. تمام. هلا بدنا نشغل الشمعات. يلا نحن متحمسين. هاي الشمعة لميرنا لعيد ميلاد ميرنا. هاي الشمعة لتالا، عيد ميلاد تالا وميرنا. يلا لا ماما نغني. هلا انتم بدكم تغنوا لبعض. okay يلا محمد، 1 2. لحظة لحظة، ليش زعلان؟ حمودة ليش زعلان؟ يلا وانت كمان. يلا لا تزعل، هي مناسبة انت كمان الك ولتالا ولميرنا. okay يلا. يلا غني معاهم، غني لهم. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. يلا اول شيء رح اطفيها. عشان اطفي وحدة. اي مو قصدي، مو قصدي، خلص رح شغل. يلا شغلي لها شمعة لتالا مشان تطفيها هي كمان. انا وياها. يلا تالا. ايه انفخي انفخي، برافو. قولي لي عيلة الفخر. يلا يلا شغلي له وحدة لحمودة، خليه ينفخها هو كمان. محمد. ساعدوا ساعدوا. يلا يلا. برافو. هلا البنات رح يقطعوا الكيك. برافو عليكم. يلا كل عام وانتم بخير، وان شاء الله السنة الجاية بتكون سنة احلى واحلى من هاي السنة بكتير. تمام. طب هلا في شغلة، انه نحن كنا قايلين لتالا وميرنا انه ما في هدايا، يعني ما في حفلة اصلا وما في هدايا، بس كرمال المجموع اللي جمعته ميرنا حبينا نعمل حفلة بسيطة. لكن اللي هن ما بيعرفوه انه نحن مجهزين هدية، وهدية كتير كبيرة. wow. وانتم يا متابعين شفتوا بالمقطع اللي صورته امبارح بالليل. ماما شفتوا المقطع اللي صورته امبارح بالليل انه انا عملت box فيه هدايا شغلات حلوة، بس عن جد عن جد البنات او الاولاد كلهم ما بيعرفوا شيء عن هالموضوع. فالهدية جيبيها جيبيها. طيب تحت الطاولة رح تلاقي box احمر، تشيليه. بس انا بعرف. استنى محمد. محمد مو هيك محمد. ماما شدي الكرسي بالاول، طالعي الكرسي وشيليها شيل بايدك لانها ثقيلة شوي. لا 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 شدي الكرسي. لحظة. اوف ثقيلة. اوه شيليها شوي شوي ماما، حطيها حطيها بسرعة على الطاولة. تعال نشوف. تمام ما تفتحيها، لا ما تشوفوا، استنوا شوي، قربيها على النص. خلينا نفضي هيك شوي الغراض. لحظة تعالى تعالى ارجعي محلك. okay يلا خلينا نفتحها، كثير متحمسة. طيب لحظة مشان نفتحها بدنا نفضي شوي الطاولة. okay. لأنه في شغلات كثير حلو. ما ماما هلا بتشوفوا إذا حلوة أو لا. أنا أنا قبل ما تفتحوا العلبة بدي أشوف عن جد ردة فعلكم. بجوز أنتوا الشيء اللي بقلب العلبة ما تحبوه، ما بعرف، يعني أنا أول مرة عم جرب هذا الشيء. فقعدوا على الكراسي، الهدية مشتركة لكم أنتوا التنتين، تمام؟ ولمحمد كمان، ما تزعل يا محمد، أنت مشترك معهم بالهدية، تمام؟ لحظة لحظة، قربي شوي تالا. تعال محمد قرب لهون عشان أنت كمان تفتحها معنا. طيب هلا انتم رح تفتحوا الغطاء، والهديه هي انه انتم رح تطلعوا شغلات من قلب العلبة. okay. تمام. وبعد الفيديو او بعد الحفلة بتتقاسموا. okay. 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 يلا بس انتم عم تفتحوا، بدي اشوف انا ردة فعلكم مباشرة، يعني ليشوفوا المتابعين. يلا 1 2 3. ايش ما في غير ورد. wow. ورد مجفف. ايه. لحظة لحظة في شغلات طالعة. طيب شيلي الورد بايدك، شيلي ماما الورد. بس يبين عليكم شي بلشوا طالعوا الشغلات. لحظة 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 لحظة. يا أصغر نوتيلا بالعالم. مو هي النوتيلا الصغيرة اللي بتشوفوها بالتلفزيون وبتقولوا بدنا؟ هاي جبت لكم اياها. حلوين؟ حلوين. يا ماما تخيلي ما تطلع حلوين، لسه في كثير شغلات. يلا بلشوا طالعوا بقى. لحظة شو الورد هلا شوي. بس بتقولوا لي إذا هي الشغلات عم تعجبكم أو لا. wow شوكولاتة على شكل معالق. oh my God. يلا. okay لحظة في هاي. لحظة لحظة خلينا نطالع شغلة شغلة. okay يا جماعة في هدول، لحظة تعالى. خليها خليها تطلع. يلا تعالى طالعي. Wow اوليكس. هونيك هونيك ماما، حطي ايدك ليبين على الكاميرا. هاد كابتشينو، شوفوا خلص شافوها. هاي بسكوتة، كيكة، كيكة. علك. Wow عن جد كثير حلوين. ظرف. كمان واحد تاني. واحد تاني. يا جماعة. يلا يلا طالعي تعالى يلا. هاي شوكولاتة. شوف هاي كمان بسكوتة. هاي كمان ما بنعرف ايش. شو هاي؟ شو هاي؟ شوكولاتة ماما. شوكولاتة لونها ذهبي. بسكوتة يا ماما هونيك حطي ايدك هونيك قدام الكاميرا. هدول. بسكوتة. يلا. في كيك كمان، بوب كيك. في هاي. في هاي والكعك. يلا يلا طالعوا طالعوا كمان لسه في. اوه ثلاث في كمان. هاي العلبة خليها للأخير، الزهر خليها. طالعوا كل الأغراض. شوف قد في كمان شوكولاتة. كيكة ثانية. Okay وهي يلا. كمان بسكوتة. ماما قديش جايبك لون؟ Pop cake. كمان كيكة ثانية. هاي شوكولاتة طبعا، هاي أنا أكثر شيء بحبها. وهي أنا أكثر. وهي أنا بحبها أكثر حتى من هاي. يلا. شوكولاتة كبيرة. Wow لحظة لحظة. شو هاي ميرنا؟ كثير لسه في. Okay طالع. شو هاي؟ هاي شوكولاتة بالنعناع. برافو عليك. قدام ماما حاطة pop cake. طيب لحظة بقى، طلعي هذا الكيس. Wow فراولة بالشوكولاتة. لا هي شوكولاتة بتذوبيها بتحطيها على الفواكه أو التزيين يعني. Okay. طيب هلا هذا ال box الصغير اللي جوا بقلبه شغلتين كثير صغار وبسيطات. Okay. شغله لميرنا انت كنتي عم تطلبيها مني. أوه. وشغله كمان لتالا كانت عم تطلبها مني. Okay محمد بعد. فقرب شوي شوفوا محمد. الطاولة صارت كلها اكلات. شوفوا هاي هون كمان. الاكلات. هون كمان في. الهدايا تبع الاولاد. يلا يلا تعالى خلينا قربي نفتح شوي مع بعض. ماما تعالى لتبيني على الكاميرا. يلا 1 2 3. يا شو اللي بدك اياه مني ميرنا؟ يا انا بدي هاي. تعالى انت شو كنتي عم تطلبي مني؟ مراية. هاي مراية. كثير حلو، كثير cute، كثير cute. شو انت حمودة؟ شو بك؟ كثير cute، كثير cute. ليك حمودة هي لك انت. انت ما بتحب النفاخات البالونات؟ يلا. هذا هذول بفتحوا بدقيقة، هي بتضل ساعة. لا انا بفتح لك اياه وبنفخ لك اياهم بعد شوي. خلاص. كثير طيب cute. خلينا نصور على الكاميرا. حلقة عشان تايتي. ما انت طلبتيها من شان شنطتك. وهي المراية لتالا. هلا قولوا لي انبسطتوا ولا لا؟ ماما هذا سؤال بينسأل. أكثر شيء أنا كنت عم بطلب من الماما هاي وهاي. هاي من وين جبتيها؟ من وين جبتيها؟ قد ايه دورت عليها ما لقيت منها. شو مشتي يعني؟ سر ما رح اقول لك. تالا انبسطتي؟ هون لازم. طيب اعطينا نفس نوتيلا. النوتيلا الحقيقية. اعطينا النوتيلا تبعيته لحمودة، خليه ينبسط هو كمان. يلا محمد. وش ينفتحوا حتى. بس إنه هلا مسكرين. نوتيلا حقيقية طبعا. ايه ايه وبقلبها كمان نوتيلا. ما تفتحها ماما، ما تفتحها. تعال اقول لك، تعال تعال. مبسوط؟ فيها شوكولاته. انت كمان، انت كمان الك هدايا مو؟ انا اكثر شيء هلا انبسطت هاي. طيب هلا انتم كنتوا متوقعين انه ما في هدايا، ما هذا مقلب كان فيكم، لاني انا قلت لهم للبنات انه ما في هدايا وما في حفله وما في اي شيء، بس كنت انا عم جهز. وامبارح انتم اللي ما بتعرفوا انه بعد ما نمت ايمتى جهزتي؟ صورت فيديو بس ينزل بتشوفيه، وعبيت هذا ال box انا بايدي. تمام؟ شكرا كثير ماما، عن جد بنحبك كثير. ونحن بنحبكم الله كثير. يسعدكم يا رب. امين. شكرا. إذا بدكم تتمروا تمروا فيه. وان شاء الله كل سنه وانتم سالمين، وان شاء الله بنجاح احسن واحسن لكم يا رب، انتم وحموده. فاذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تحطوا لنا like، share، subscribe. بنحبكم كثير. Bye. ننفخه. تعال ننفخه. كثير حلو، cute. يا جماعة ما في أطيب من التبولة، خصيصا من إيدين النانا. الله يسلم إيديك يا نانا، والله العظيم كثير طيبة. طيب حموده. طيب. طيب يا تالا، يلا كلي. طيب الكيك يا ميرنا؟ كثير. عوافي. عادي. شكرا ماما على عيد الميلاد. صحتين. قلبك. يلا قولوا للمتابعين اشتركوا. لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe، بنحبكم كثير و bye. اليوم يا جماعة ثاني يوم من استلام الشهادات، فجينا على برايمو لقيناهم عاملين هاي الحفلة اللي رح نفوت ونستمتع. Arkadaşlar haklısınız. Hatıra fotoğrafı çektirmeyi unuttuk. Şimdi görevli abla ve abilerimiz bizi kontrollü bir şekilde yönlendirecek. Ve fotoğraf çekilmiş olacağız. Anne ve babalarımız çekildiğimiz fotoğrafları sosyal medya hesaplarında paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir başka buluşmada yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle. Evet, nasıl çocuklar eğlendiniz mi? O halde Arslan'a veda etmeden önce hep birlikte bir hatıra fotoğrafı çekelim. Şimdi velilerimiz kameralarını hazırlasınlar. Biz de çocuklar hep birlikte önce bu tarafa dönelim. Dönelim şöyle bu tarafa çocuklar. Ve kamera...